درت demande، دوك راني في دبي اختي. نعيط لك numéro تاع الجزائر، بصح انا راني في دبي. تحبي نبعث لك ال location دروك تشوفي كلشي، ندير لاختي cam تشوفيني. هاكي في دبي، واش راكي ديري في دبي؟ جيت انايا هذه 3 سنين ونص، وكنت خدامه، ومن بعد اختي حبست الخدمة ومرضت بداك المرض و ضحكوا عليا وخرجوا كريدي باسمي، وعندي دروك منع سفر. علاش؟ علاش؟ أنا جيت هنايا ودرت إقامتي، خرجوا بالإقامة تاعي كريدي بلا ما نعرف. سنيت لهم طابلات هنايا، غير الطابلات بال iPad تسنيا ليها تخرجي كريدي. الوقت اللي جيت في 2022، كي جيت اختي ضحكوا عليا وخرجوا كريدي. معليش، حسبي الله ونعم الوكيل. Bon، هذا سموه ضياء ابو ذهب، راه في الحبس، راه في العوير دروك محكوم. انا ما نقدرش نهبط للجزائر، عندي 36 الف درهم خصني نخلصها، واللي كنت خدامه معاهم، اللي كنت ساكنة معاهم، دروك راهم ضاربيني، عيني مزرقها، زرقا عيني دروك. سليمة اختي، ندير لك la cam تشوفيني. الوزن تاعي دوك عندي بالك 46 كيلو، شعري بخف كاع طايح. شعلي la cam، شعلي. OK سليمة، شوفي سليمة. او يا علاه. سليمة اختي، سليمة. كي عريانة، علاش؟ ولا انا قاعدة في الدار باش نوريك، حبوك ما تورينيش. Non ما نوريكش، وريني صح الدار اللي قاعدة فيها حد من هادي. انا قاعدة اختي، راني في اوتيل مع صاحبتي، انا هاربة منها وما عنديش حتى دار وين نسكن، اقسم بالله. شكون ضربك هكا؟ هو؟ صاحبي. هو يا شحال عندك من عام؟ يو شعرك كاع ما كاش. عندي 30 بل عندي 50. وراه le sein تاعك؟ وين وين كونفي وين وين شي نشوف، منيش نشوف. الزوج، هذا الزوج مازال ما عرفتش وين. انا تسنيت morphologue هذا تاك. شوفي سليمة اختي، شوفي وزني، يرحم والديك شوفي وزني. بالك سحور. شوفي سليمة حاجة اختي. والله غير وري، ها شوفي حبيبتي، هاني انا شوفي، ما نوريش حبيبتي، ها شوفي. او يا بصح علاه؟ ولا للمرض مانيش قادرة نعالج في يا نعرف انا قادرة نود الجزائر. حتى ضربة عندي سليمة وين نسكن. كيفاش يديروا بيهم الكريديات؟ ما فهمتش. هذه بكري هذيك. ها كتبوها لي في ال commentaire، كتبوا لي قال لك بلي تاع دبي يديروا بيهم الكريديات. كيفاش دار بيك كريدي حبيبتي؟ وشحال هذه 1700 شحال؟ ماشي 1700، 36000 داروا 30000 وتسحبوا ال minus ولا 36000. شحال؟ بزاف سليمة، بزاف بزاف سليمة. شحال؟ 200 وشي بتفهم سليمة. 200 وشي، 200 وشي ماشي بزاف، عادي. الله يشوفها ولادك سليمة. 100 مليون قال لك. شاكي باهي لك صاحبي، قولي شاكي باهي. شحال شاكي باغي دوك؟ ها؟ عندك rapport médical؟ صح قولي لي عندك rapport médical؟ Rapport médical تاعك. سليمة. ما اختي، هنايا كلشي غالي، ما قدرت ندير والو يا اختي. والمرة جبتيه معاك من الجزائر 9000 اورو؟ لا، جبت عندي، نبعث لك كلشي تاع الجزائر، دايرة l'opération كلشي اختي نحياتها وريحت وديت بصحتي هاد الخطره. صح كي تخدمي، شا كي تخدمي في دبي؟ صح شا كي تخدمي؟ مانيش خدامه. علاه؟ قلت ال directeur اللي كنت نخدم معاه، هو عنده الجنسية الايطاليه، استغفر الله يا ربي، كي شافني هكذا وليت ندوخ، وليت نطيح هكاك ولا حبسني. يو. واه. صاحبتي. لا، شوفي. ما كاش لا شوفي اختي. لا. ديري عينك غير هكا هكا، ديري هكا على وجهك هكا، درقي غاية روحك هاك. صحيح صحيح، عندك ديري. شعري صغير. شعرها، وريني شعرك، وريني شعرك هكا، وخري راسك هكا، شعرك، واو. انا باليش قالوا لك شكون ضربك؟ واحد الناس يعني حقروني يا اختي. شكون هادو؟ شكون؟ صح شكون؟ واحد هنايا جزائري. جزائري؟ علاش دار لك هكا؟ خاصني كي ما بديت نخدم ما بديت. صح قولي لي، يخدموا بيكم؟ يخدموا بيكم؟ باش يخدموا بيا سيري، انا شو باش يخدموا بيا اختي، راني مسكينة. قارية انايا. سنيها مسوسين، ما عندها بالزول، ما عندها مصاطة، هاك هاك تخطيها على الحيط تلصق. شو يخدموا بيها؟ شو يخدموا بيها؟ حقرا وصاي، حقرا وصاي. وما رحتيش للسفارة باش يرحلوك؟ ما رحتيش للسفارة؟ قلعوا لك الإقامة باش تخلصي دينك، عاد تهودي البلاد. بديت نخرج من الامارات، impossible، مستحيل. والسفارة ما دارت معاك والو السفارة؟ ما يديروا لك والو، يقول لك هذه بال NBD، هذه بنك دبي الاماراتي، ما عندهم ما يديروا لك، ماشي حاجة تخصهم هما. انا راحت عندهم هكا، انايا نروح عندهم شنو نقول لهم؟ نقول لهم بلي داو كريدي باسمي وودوني الجزائر، قولوا بدي دراهمكم. تخلص الكريدي ولا ما درتيش calendrier؟ هاي ما تخليش تخدمي وتخلصي بالشهر. شوفي شوفي يا سليمه، باش نقول لاختي، الكريدي داوه في 2022، d'accord؟ وزاد في les intérêts. ايه، 2022 ولا الاخبار. ولا ما شكيتيش؟ جاتني درت يا حيا سليمه. من اصلك من الجزائر؟ من اصلك من الجزائر مين؟ انا تلمسانيه. خيار الناس. عندك والديك وخوتك وكاع؟ واه. Putain. عندك ولادك في الجزائر؟ عندي في ولادي في دارنا عند امي. يا حوشيان حوشيان. سليمة سليمه، ماما وبابا ما على بالهمش بلي انا مريضه. كانوا يشوفوا ال live ويعرفوا la voix تاعك. اختي تتفرج، كنت تحبي تعيطي لدارنا عيطي لهم، تقولي لهم مانيش عارفه، راني خايفة عليهم، اليوم راني بنسى بابا. يا عمري. اقسم بالله. هاكي تباني كبيرة على l'âge تاعك. اه سليمه، شتي كي وليت. والديك شنو يقولوا؟ شو تقولي لهم كي يعيطوا لك؟ نعيط لهم، نحكي معاهم normal، نخبي عليهم و ça va لاباس. هاي اختي تقول لي اختي مالكي ما وليتي كاع تباني، ما كنتش تعيطي بزاف. ب la cam يعيطوا لي ب la cam، انا ما نحش la cam تاعي، نشوفهم غير هما، هذا ما كان. حي عليا. شو باغي ندير انا؟ شو باغي ندير؟ شو كي باغي من الناس يعاونوك؟ ما كانش شو خاصني نسكن ولا نقعد. كيفاش رحتي لدبي ساعة؟ كيفاش رحتي لدبي؟ انا رحت لدبي visa travail. الو. فيزا عمل parce que انا عندي I have in English. لا لا. and I speak like Arabic، نحكي العربي كيما العربية. واه، شكون؟ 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 ها غير يقولك في ودني، يقول شكون طز. تستاهل. هادي راه غادي قالت لك وحده كاين جمعية دار البر. دار الخير، قول لها مشيت لها، بعث لي demandaو بزاف les papiers، راني غير نخرج ومازال ما خرجتش. هي روحي لهم يعاونوك، خرجي les papiers معليش. راني ندير سليمة، راني ندير. نعيط لوالديك نخبرهم؟ كيما تبغي. لو كان يمرضوا ويخلعوا، راه 12 11 تاع الليل، 10. حوجي انا تسعفيني الا ما تخبريهمش. شحال عندهم من عام؟ ما تقعديش وحدك، ما تقعديش المرض ياكل فيك وحدك، الا تتقاسمي معاهم. ما تقعديش وحدك اختي هكا، non non non. ما عندهمش كيفاش، زعما نقول لهم واش ندير، زعما واش راح يديروا؟ قولي قولي لي اختي حفظك. واش راح يديروا، واش راح يديروا؟ المهم يعرفوا. تبغي تعيطي لهم عيطي لهم، ما عنديش مشكل. ما بغاوش الناس، قال لك لا. كيما تبغي. اللي بغيت انا معاك فيها. بصح قولي لي حبيبتي، شكي باغتني نعاونك انا كي ندير لك؟